السلام عليكم، كيفكم بنات؟ أسهل وألذ مكرونة بالصلصة البيضة، صدقوني راح تحبونها. مكرونة بالصلصة البيضة. مقادير وصفتنا: مقادير الحشوة: بصل، فلفل رومي، جزر، ثوم، صدور دجاج. في طاوة نحط زيت ونحط الدجاج على نار عالية، ونحط الثوم والبصل والفلفل الرومي، نحط الجزر البهارات: كركم، فلفل أسود، بهارات مشكلة، ملح، بابريكا. ملعقة كاتشب اختياري. وكزبرة اختياري. وبكذا صارت الكشنة جاهزة، اعتمدوها، مرة لذيذة وتنفع لحشوات السمبوسة، وتقدرون تسوون منها كمية الأسبوع وتفرزنوها. الصلصة البيضة نحتاج القشطة واحدة و2 ملعقة جبن سايل، وتضيفون ملعقة مايونيز واختياري. سلقت المكرونة بملح وبحط جزء منها في الصينية. نوزع الحشوة نوزع شوي من الصلصة البيضة، ونحط جبن الموزاريلا، نحط طبقة ثانية من المكرونة، الصلصة البيضة وجبن موزاريلا. ندخلها الفرن، بحمرها من فوق، وهذا شكلها بعد ما طلعت من الفرن. ودي لو تشمون الريحة مرة تشهي. تشوفون شكلها من الداخل؟ اللي ما جربها يجربها ويقول لي رأيه تحت بالكومنت. لا تنسون تشتركون بالقناة ولايك وكومنت لطيف منكم يسعدني. أتمنى لكم يوم سعيد.